مع الصيام كلمة عليه. الحمد لله يا ربي، شهر رمضان كان سهل علينا في كما يقول لك deux choses، marquer premier but و la victoire تاعنا. وهل هذا الهدف ان شاء الله تسناو منه اهداف اخرى؟ ان شاء الله bien sûr، كما يقول لك حاجة الاولى ماركينا، كما يقول لك هدف يعيط اهداف. يمكن نقول باللي حنيسار يمكن يلعب على لقب هداف البطولة. الحاجة الاولى كما يقول لك ما واحد ما يسبقش الامور، الحاجة الاولى واحد ي essaye باش يكون chaque match يدير rendement مليح، و deuxième chose ثاني كما يقول لك تحوس ثاني l'objectif تاع l'équipe، chaque match لازم لها victoire، ما يهمش نماركي انا ولا يماركي واحد اخر، l'essentiel كما يقول لك la victoire تاع l'équipe. يعطيك الصحة حنيسار. صح.